في متعه المقابله سيفان. هو اللي حاضر في الملعب او الملايين المشاهدين في القناة عبر شاشة التلفزيون يستمتعوا بمباراة من طراز رفيع. كره للماس، تغطيه للوسطي، contrôle contrôle contrôle، من سيفعل؟ اوه لا لا. حيلتكم دابا صاحبي مشاكل هادي خيط من ديال بالونغو، نيت تنسيكم ديال بالونغو، نيت هادي تنسيكم ديال بالونغو، فهمتي؟ راه واش تمرقن بيكم الدري هذا كان عندكم وجريتو عليه الشحاق، الضربة بها الضربة تمنياك بيكم اصاحبي. الدري كان عندكم، كان عند المدرسة ديال الوداد، هذا بداصر هذا اصاحبي، داصر الدصاره، ضرب كره على فرقه بحال الوداد، دصاره هذه واخا ما تماركاش كاع، دصاره هذه هاي ولات ماركيات والتبيضيق دابا كيداير. والله ما بغينا ليهم هاد البيت بالله، والله ما بغينا ليهم بالله. شو هاص دريس جايلي جهل عليهم، دريس جايلي يشعل في هذه المقابلة ويسجل هدف، جهل عليهم من كوكب اخر. شو سكواريز ما عليهم، شو سكواريز ما عليهم، شو ها صاحبي، حشو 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 ها صاحبي. جمهور ديال الوداد ما عرفت كيفاش تلقاو هاد البيت هذا، واه كون كنت ودادي نشوف هاد الاحساس كيفاش باش حسوا. دابا شي واحد يقطع باش حسوا وغيدير شي reel ويقول لي حسينا بال وانت سير دوا مع هذاك يجهل عليكم، ما تجيش عندي هنا، وانت سير حنا راه كويريه شو البيت اللي لزق عليكم. هذا شي واحد دابا يقطع عادي وغيقول حسينا حسينا، وانت سير شوف هذا كيصيفط عليكم من نواضيبو وضربها كواريز ما تمنيك بيكم، دوا مع هذا. روعه روعه روعه. انا كنصح اي اب ودادي ولا كذا ولا شي دري ولا كذا، حاول تحذف هذا الفيديو ما يشوفوش احفادك ولادك، صافي حبسوا هادشي هنا، هادشي طرا بيناتنا بستره يبقى بستره، صافي ستروا بعضياتنا، نستروا بعضياتنا وما تبقاوش تبارطاجيوه هاد الفيديو، حنت حشومه، انا حشو ما نبغيش هاد الفيديو يتمارك على فرق شي حشو، لا هاد الفيديو خاصو يتحيد من الانترنت كاملة. حنا يطلعوا وداديين صغار غيطلعوا هذا يشوفوا هاد البيت المساكن كاع محشومه، يمكن تكون راوغ كلشي الطريقة باش غادي تمرقن بهم اصاحبي، دار لهم بحال روماريو في شي match amical طريقه او لا حتى 433. واذا صافي اخباركم وصلت العلام، ميسي شافكم الوداد صافي لاتينيه محضة امريكا اللاتينية. ميسي العام الجاي دابا في الصيف يدير شي match amical ضد الماس، عقلوا عليه حيت هبيل شاف هاد البيت غيدير match amical ضد الماس، عقلوا عليه الماس تمشي الميريكان تلعب ضد ميامي في الصيف. صافي شافكم كريستيانو شافكم نيمار، شوف مشات يمكن نقول ما لقينا ما نسترو مني ولات ليحه هذيك 305. صافي اذا الفصل عندكم اخويا في هاد البيت مشى بيت خايب خايب عليكم وعلى الجوع الرياضي بفاس اشتعلت بيت على الجوع، حيت الوداد دابا جاي شي 4 الماتشات ما رابحاش، بيت على الجوع عطاوهم بيت على الجوع. شوف على الخطا، شوف على مشهد، شوف على التمريره، ضربت لهاد اللعاب في راسو، ولكن التاريخ ما غيجبدش لك ضربت ليه في راسو، غيجبد لك بيت واعر. سوق لا لا سوقناش، او لا لا او لا لا او لا لا او لا. هذا كويري تا هو، هذا شي الحلاوة كيفاش طلق ال passe، شي الحلاوة كيفاش طلق ال passe. لا ملعب هدف من الروعة بما كان مسجل ادم بريكا، ادم بريكا. هاد البيت ما خصش دار عليا الصحة يا الصحة، هذا خص دار عليا الموت يا الموت. صافي يا صاحبي حشومه صاحبي بيت خايب. حتى الواعد لكرة هذا واعد، هذا واعد ومارك عليهم هاد البيت. قدم الفاسيه ينطلق، هذا واعد مزهول مسرور. والله ما سوقي في ديفيات اخويا، انا سوقي في تمنيك كيفاش صيفطها. هاد الهدف كره وداديه تصل للوسط، واخا تربحوا دابا ب5-1 تبارك عليكم بداك البيت صافي. مثلا حلول الماس تراقب الوداد تندفع ارسال، ها هو صفر كاع 1-0 حلوة. الرئيس ديال الماس خرج فرحان وفي هاد الاثناء ما مسيقش حكم المقابلة. نبيل برقية. الوداد مساكن خارجين، حشا حشا. يعلن هذا النزال بفوز فريق كنشوف. المغرب الفاسي في لقاء ممتع ومثير. طيحوا طيحوا ليا الطايمه صاد لاعب الوداد. بغيتاش اليوم اصاحبي، بغيتاش اليوم. جاهم هاد الشهر صعيب اصاحبي، ونبهتهم قلت لهم ما تحيدوش بن هاشم، راه المشكل ماشي بن هاشم، ما تحيدوش بن هاشم. ما مشاوش داروا داكشي اللي في راسهم، وانا اللي كان في راسي راه صحيح. بن هاشم ما تحيدوش، ما تحيدوش بن هاشم. انتوما جوج المدرب، وانا دابا عارف علاش ما تحيدوش المدرب، واخا سوء النتائج. حندير معاكم واحد ال contrat، عطيوني كذا وكذا، خلصوني في هاد 3 سنين ولا عامين اللي سنيت معاكم، علاش نمشي؟ هاد ال contrat ما تبقاوش ديروها راه خايبة. دابا ها هو دابا جا ما تعطيه دابا فلوس، وتا هو دابا تا هو يمشي لك. ايوا خليه، يلاه خليه، حيدتي بن هاشم يلاه خليه، حنا نجيبوك اش دير، ولا فسخ العقد وجيب عمو تا يلاه منين اش دير. وانا دابا راه مصيبة طريفه في الوداد اصاحبي. هي خسارة اخرى قاسية، خسارة اخرى مدايره كاع مفتكه كاع. انا والله ما عجبتني. تخسر بشي بيت اخر، ولكن بهذا البيت صعيب الحال شوية. غنكون الى اغنية.